انعدام الطاقة، تذبذب في المياه، ونقص اليد العاملة، كلها مشاكل ومعوقات تقف في وجه الفلاح الغرداوي الذي يجد نفسه حالياً مجبراً على إيجاد نوع من البدائل، كالاستعانة بالمهاجرين الغير شرعيين لتغطية العجز في اليد العاملة المحلية، أو السقي المحوري لتعويض الأمطار. شوية فيها مشاكل، هي ما كانت العميلة افتح العاصمة وسيبش العملاء وين تحوسيه، هي ناقصة سيرتو الخدمة بيضافي لك يعني بزاف هذا ما. احنا المشكل العويص اللي تلقاه الآن المستثمر هو انعدام الطاقة الكهربائية، أو إذا ما قلت انعدام النقص الكبير في الطاقة الكهربائية. أغلبية المستثمرين الآن يشغلوا بالمولدات الكهربائية، وهذا يعني بالنسبة للمناخ تاعنا صعب، درجة الحرارة عالية يشكل خطر على المزروعات. خدموا على حساب الامكانيات اللي عندنا تاع الماء، رانا نطالبوا ان شاء الله يتعاوننا الدوله بلي فوراج تاع الماء. كاين دي فوراج راهم سويفون دي طرافو، مي مازالت اسمها مع عندنا شويه روطاردمون تاع الخدمه هنا في المنطقه هذيك اللي حد الان رانا نسوفريو مع الماء. رغم كل هذه المشاكل والمعوقات، إلا أن الإرادة موجودة، فغرداية منطقة ملائمة لإنتاج أنواع مختلفة من الخضروات، بالنظر لما تتوفر عليه من مناخ مناسب والتربة الخصبة التي تتطلبها مثل هذا النوع من الزراعات، علما أن الأصناف المزروعة هذه السنة تتميز بجودة مذاقها وبحجمها الكبير. كما البليد القمحي يلحق حتى من 50 حتى 70 قنطار في الهكتار، وكما المايس في القراي يلحق من 80 حتى 100 قنطار في الهكتار، تسمى هذا هو اللي لحقنا له. وفي التو لحقنا سما في الهكتار حوالي 200 قنطار هكذاك، وفي المايس سونسيلي لحقنا حتى 500 قنطار في الهكتار. مي لا ماجوريتي الان يعني عندنا الحمد لله من المنطقه عندنا بريسك نقولوا 60% اكتفاء الذاتي تاع الخضر. الحمد لله عندنا انتاج سنوي وفير، عندنا انتاج سواء في خضر سواء في الفواكه سواء في تربيه الاغنام تربيه الدواجن. المسؤول الأول عن القطاع يعد فلاحي الولاية بإيجاد الحلول الناجعة لتقليص العراقيل التي يواجهها هؤلاء. كاين أكثر من 400 كيلومتر تاع طاقة كهرباء موزعة على مختلف المحيطات هنا في ولاية غرداية. من المسالك أيضا كاين كمية كبيرة من المسالك اللي ستفتح. فيما يخص الشبان كاين انطلقنا في خمس محيطات، وسينطلق 5 محيطات جاية في 2016 هذه من حفر آبار. كاين أكثر من 60 عملية خاصة بتعزيز الفلاحة الموجودة، لأن كاين 40,000 هكتار في غرداية كان تحتاج إلى تعزيز من موارد مائية من تهيئة. وللخروج بالجزائر من الأزمة الخانقة التي تتخبط فيها حاليا بعد صدمة استمرار تهاوي أسعار النفط، تسعى الولاية بكل مجهوداتها إلى بعث ديناميكية حقيقية بالنشاط الفلاحي الذي يشكل المحور الأساسي للاقتصاد المحلي بغرداية، والذي حقق خلال السنوات الأخيرة تقدما جد ملحوظا.